السلام عليكم خوتنا، j'espère راكم bien. انا ولا الحمد لله. Bon خوتنا، اليوم مانيش في الدار، راكم تشوفوا راني في اوتيل، تما مانيش à l'aise، على بها درت فيديو شوية retard وشوية rapidement. Bon خوتنا، عندنا زوج عفايس اليوم. CRB تأهل صعب لكن فرحونا خوتي، malgré انا مولوديا ونحب مولوديا، بصح CRB تلعب في compétition africaine، معناتها الجزائر راهي تلعب، ما كان ni CRB ni ساحة الشهداء. وعندنا l'affaire تاع رياض محرز اليوم اللي دخل ب la châle وهذاك الشال تاع عندهم العيد الوطني اليوم في السعوديه. خوتي نبداو باش نبداو بمحرز ونخليو CRB هما الاخرين parce que يربحوا. Bon خوتنا، رياض محرز اليوم بدات شغل داروها له بالعاني، انا حسيتها. الشال دخل les joueurs تاع les deux équipes، كي الاهلي كي l'équipe تاع ضامك، كاع دايرين les châles تاع العيد الوطني تاعهم تاع السعوديه، normal. محرز ما كاش، ماشي داير شال او ماشي داير شال، وخرجوا كاع خاوتي les supporters، les journalistes تاعهم تاع السعوديه، كاع يسبوا في محرز ويطالبوا السلطات باش تحاوز محرز من السعوديه. نعم، طالبوه باش يحوزوه من تم. هذا يسميوه التحلاب. نتوما كنتو والو، جا محرز و les grands joueurs يلعبوا عندكم وليتو تهضروا هكا. يا OK، روح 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 وتبان الحقيقه. الحمد لله انا جاتني على قلبي، خرج محرز publia تصويره تاعو هو بالشال، بصح مور النشيد الوطني، parce que هما كانوا مستفين كي ديروا زعما النشيد الوطني، هما les deux clubs تاع السعودية واقفين مستفين هكا، les arbitres في وسطهم، وداروا النشيد الوطني تاع السعوديه. مور النشيد سوا سوا محرز جابولو الشال، لبس الشال. صح، كي لبس الشال محرز راه خمس مع l'arbitre. كي خرج هاد الحكاية وطردقت publia التصويره تاعو هو يخمس مع l'arbitre ولابس الشال. دوك يخرجوا لكم كاع هنا. Ah bon، قال لهم non، قال لهم انا واحد ما جا لي الشال قبل تسمى ما يبدا النشيد الوطني تاعكم. قال لهم mais غير خلصت النشيد الوطني جابوا لي الشال لبستو، هاي وهاي التصويره. هنا بانت الحقيقة تاع العباد واش محبين المحرز. هي تقدر تكون نساوه، وكيفاش ينساو joueur واحد من هذوك les joueurs كاع ولا ما نساوهش؟ واكو على بالكم ما نساوهش، تما ام حايبين له هاد العفسة. واش معناتها؟ ما نعطيولكش الشال ومن بعد تخرج تقول حس عليك كيفاش ما دارش الشال، هاي حاوزوه. علاش السبب؟ ما على بالناش. بالك محرز علم تاع فلسطين كان رافد لهم، ما تقدرش تعرفها، ما تقدرش كاع تعرف علاش ام حايبين المحرز هكا. وتقدر تكون نساوه زهر في زهرو طاحت فيه هو، ما جابولوش الشال قوى عليه الحس، هذا ما كان. وموراها او زاد نشر هادي محرز قال لهم سمحوا لي في هاد les deux matchs ما كنتش bien، و l'entraîneur خرجني في la mi-temps تما انا مريض عنده صدر شغل la grippe، forte grippe. قالوا عندي سمانه وانا مريض، قال لهم ان شاء الله نبرا ونعاود نولي نمد لكم واش راكم تستناو مني. قال لهم ونربحوا كيف كيف ورانا كيف كيف دائما معا. قال لهم تما استناو باللي نحن نعاود نولي، وانا عندي ثقة عمياء في محرز باللي يولي، mais لو كان عام عامين يولي مليح. ما يقدرش يا خاوتي n'importe quel joueur كان الفوق كاع منا بدات تنقص به شوية، شغل يحس باللي خلاص منا يعاود يدير هذيك عام ولا عام ونص يعاود يطرطق فيها ومن بعد يرفع، فهمتوا؟ ان شاء الله خاوتي حنا نتمناو له يكون مليح باش كي يجي المنتخب الوطني يكون مليح. سهلة، حنا جميع ال joueurs تاعنا يلعب على برا ولا في ال championnat ويجي l'équipe nationale، ماذا بينا يكون en forme باش يفرحنا ويفرح الشعب ويطلع الاعلام تاعنا partout وين ما نكونوا. هذه حكاية محرز اليوم. خرج زاد هضر لهم قال لهم ان شاء الله نعاودو ليبيا. وشنو تاني الشال؟ قال لهم راني درتو هما عطاوه لي retard. باش تشوفوا خاوتي ما دار الشال كيفاش داروا عليه. Normalement هنا يكون intelligent ويفيق بلي هاد البلاصة ما اكثر منا حنايا هادوك، شايف؟ شغل حنايا شوية، حنا ما نتعاشروش، الواحد ما يكذبش خاوتي. السيد ماندي جاي يطلب السماح، انا كنت في كوت ديفوار كنت لتم، جاي يطلب السماح السيد تريو عليه بالغرع social، بهدلتونا تبهديله، تبهديله كبيرة، تبهديله. خاوتي اسمحوا لي انا ما نديرش مونتاج، انا تمشت الفيديو هذه شعلتها راني نهضر نكمل ندير مونتاج خفيف برك، تما بلا ما نكوبي ما والو، تما شو راني live direct، parce que المونتاج تحيي روحك. خاوتي نصوتيو فرحونا بالسيف mais خاوتي انا راطا بيناتي بنغيت، راطا بنغيت البيناتي عيد ويتعملق الحارس زغبة. انا ولا غير مولود يا خاوتي، بصح CRB تلعب على برا راني مع CRB انايا، انا سيبورتي فيها اكثر من واحد يسيبورتي CRB، تسمى باش تفهموا على جال العالم. هذا ما كان بنغيت راطا بيناتي زغبة با الاولى وال deuxième زغبة رجل المقابلات خرجوا من l'équipe nationale، عاود عيط له activé هو وبنبوط، activé خير من اوكي. انا كنت في l'équipe nationale ولا غير يلعب زغبة، اقسم بالله غير عندي بزاف من اللي وانا نهضر فيها، غير زغبة في بلاصتو في l'équipe nationale ويلعب هو titulaire، عنده حطه تاع gardien هيبة، gardien خو، gardien يدير مليح gardien خو. انا vrai ملي كان في الصيف وانا نحبو يا والله، غير كان يلعبو Champions League الصيف، شيكور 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 زغبة. الحمد لله اللي تكاليفياو صح هو ال qualification، parce que هاد les matchs تاع دخلت عليهم هما الواعرين، مازال ما شفتوش روحهم l'équipe، مازال ما بانتش l'équipe، مازال دوك جوزو الصعب، دوك يدخلوا les groupes با با با. ان شاء الله غدوه ان شاء الله تزيد مولوديه تكاليفيا، عندنا زوج مولوديه CRB في les groupes، السياسي ربح 2-0 الالي زيد تربح، l'USMA غدوه ان شاء الله زيد تكاليفيا، نتكاليفيا في ربعه هايلة هايلة، ربعه زوج في ال Champions League، زوج في la CAF، impossible واحد ما يديهاش، impossible ماشي impossible، mais عندنا pourcentage كبير باش نقدروا نديو يا لو كان وحده فيهم، يا Champions League يا la CAF، تما يا المولوديه و CRB ولا l'USMA السياسي. ان شاء الله خو ان شاء الله يديونا وحده، وعلاش ماشي زوج، مولوديه ولا CRB يديو Champions League ولا l'USMA ولا السياسي، ولا يطيحوا finale فين. خاوتي imaginez finale مولوديه CRB في Champions League و finale في la CAF l'USMA السياسي، واعرة واعرة. اوه يا حليش. الحمد لله la qualification تاع CRB ان شاء الله. مولوديه غدوه ان شاء الله تزيد تفرحنا وتتاهل، وغدوه ان شاء الله ثاني عندنا السياسي، وغير غدوه عندنا l'USMA ان شاء الله يتكاليفيو كاع. خوتي عندنا ثاني حاجة خفيفة، عندنا بوعناني دخل اليوم remplaçant في دقيقة 77 normalement، ربحوا ب7-0 ولا 8 نيس، اقسم بالله غير ضربوا سانتيتين ب7 ولا 8. بوداوين blessé، بوعناني دخل remplaçant. عندنا ثاني هال سيتي بشير بلومي لعب المقابلة كامل، التلقي تاعو 7، ربحوا contre ستوك سيتي في ستوك سيتي 3-1، ما ماركاش بلومي لكن لعب كاع المباراة. خاوتي حاجة مليحة انا عجبني كي ما خرجوش، تما هذا ويتكل عليه بلومي او يتكل عليه titulaire خويا indiscutable، هكا يولي عنده les matchs في رجليه يزيد يطلع ال niveau، بالك يطلع ال Champions League لا ال championnat تاع الانجليز Premier Division يا خو، Premier League Champions League ان شاء الله يطلع ال Premier League، ما كاش club ضعيف معليش خفيف يزيد يطلع ال niveau parce que عنده امكانيات كبيرة باش البلومي، ونتمنى له ان شاء الله يا ربي ينجح باش يزيد يجي من ال côté تاع محرز، parce que محرز عام عامين 3 سنين Coupe du Monde الاخرى c'est bon، تما لازم يطلعوا معاه المساغر. مانيش نقول لك ما يلعبش محرز، يلعبوا ويلعبوا المساغر، لازم 5 6 كبار في l'équipe nationale ورمي معاهم حبيبات صغار باش يزيدوا يوريو لهم، parce que كي يكون عندك ماندي محرز سليماني بالليلي هادو 5 6 كبار و les anciens هايلة هايلة. من طالب في ال milieu في كل poste عندك واحد زوج كبار ومعاهم المساغر، خليها من 70 يعطل منا مليحة خاوتي. ان شاء الله خاوتي qualification تاع ال Coupe du Monde وال Coupe d'Afrique هكا باش نفرحوا، وان شاء الله خاوتي غدوه ان شاء الله كاين بزاف les matchs بزاف، غدوه من الدنيا ب les matchs. نتلاقاو في فيديو تاع غدوه ان شاء الله، نموت عليكم والسلام عليكم.